اهلا وسهلا فيكم من جديد متابعين زينة كيتشن. نحن اليوم محضرين اكلة كتير طيبة اللي هي شيخ المحشي كوسة من المطبخ السوري. خلينا نشوف كيف حنعملها. في 3 خطوات لازم اعملهم، اللي هي الصوص طبعا شيخ المحشي. بدي اعمل كمان الحشوة اللي هي اللحمة مع البهار مع الملح والجوز والسمنة. رح اقليهم لحالهم على نار هادية. والصوص هلا حاليا رح اعمله اول شيء. وطبعا انا حضرت الكوسايات اللي هي اول خطوة لازم نعملها، اللي هو حفرتهم بس ما حفرتهم كتير، اخذت منهم لون واحد فقط من اللب. خلينا نشوف كيف حنعمل الصوص. للصوص بدي كوب لبن، وبدي رشة ملح، كمان رشة نعناع ميبس، وبدي سنتون. راح اخفقهم مع بعضهم. طبعا النعناع اختياري، في عالم ما بيحطوا نعناع بس انا بحبه كتير النعناع مع الشيخ المحشي. وهيك صار الصوص جاهز. هلا لحتى نعمل الحشوة بدنا معلقة سمنة كبيرة. بالاضافة انا عندي 200 جرام لحمة، وراح اخذ رشة ملح ورشة بهار. راح اقليهم على الغاز وارجع لكم. وهلا وبعد ما قليت اللحمة مع السمنة والبهار والملح، راح اضيف عليها رشة بقدونس على البارد طبعا، وراح اضيف، هو بالعادة بينضاف عليها صنوبر بس انا اليوم اخترت اني انا اضيف جوز، انا بحبها مع الجوز اكثر، بس فيكم طبعا انتو تختاروا. نخلطها منيح. لسه بدها كمان جوز شوي تكسير بس ما بده تقطيع كتير ناعم. هيك بكفي. وهلا رح ابدا احشي المحشيات اللي قلت انا عليهم انه هن كوسه غير الحجم، وبنحفره بس مره واحده، يعني ما كتير بنجور بالحفر لانه انا بدي طعمه الكوسه تكون موجوده. وراح احشي هي اللحمه او هاي الحشوه بقلبها. في كتير عالم بيقلوا اول شيء الكوسه وبعدها بيحشوا، انا بشوفها هاي الطريقه اسهل وانظف وارتب. وهيك لتخلص الكمية رح احشيهم كلهم وبعدين بننتقل للخطوة اللي بعدها. يلا هلا حنقليهم بزيت نباتي عادي. بعد ما حشيناهم الكوسيات رح نقليهم، بس انتبهوا لانه هو بيكون شوي يطرش لانه فيه اللحمة. الكوسيات انقلوا بعد ما انحشوا، وهلا حطيتهم ببايركس وبدي انزل عليهم اول شي شوية ملح وبهار. بدي ارش عليهم هذا الصوص طبعا وكاسة موي، وحرقتيهم وراح احطهم بصلفهم وراح احطهم بالفرن لمدة نص ساعة على درجة حرارة 180، وبرجع لكم وقت التقديم. كوسة محشي صار جاهز. طبعا بعد ما قليناه حطينا له كاسة مي ورشة ملح ورشة بهار وعلى الفرن. طريقة تقديمه كتير سهلة وكتير بسيطة. ونحنا بس بدنا جنبه بنقدر ناكل رز، وهي الصوص تبعه كمان رز ولبن. بالعادة يعني نحنا بناكل جنبه رز ولبن. طبعا رح زاد عندي من الحشوة شوي، فأنا رح أحط ديكور منها. ورح أضيف اللبن كمان على طرف. بيتاكل معه كمان من الأكلات اللي بتلبق معه اللي هي الفليفلة الحادة الخضراء ونعناع. وهيك صارت أكلتنا جاهزة، وإن شاء الله تكون عجبتكم. شيخ المحشي كوسة على الطريقة الحلبية. حابة فرجيكم بس كيف طلع قلب المحشي اللي هو هيك. وطبعا بيتاكل بهاي الطريقة. نحن هيك بحلب بناكله. كتير طيبة، جربوها. وإذا عجبكم الوصفة وعجبكم الفيديو تابعوني على قناتي زينة كيتشن،
واعملوا لي سبسكرايب وفعلوا زر الجرس. بلقاكن بفيديوهات جديدة من مطبخي. باي باي.